لحظة يلا. اللي بدأ يبدأ باسم خلاقة من قبل لا يخط القلم بوراقة، واشهد بأن لا إله إلا الله مهلك ثمود بذنب عقر الناقة، وصلاة ربي للنبي محمد عدا طلع بالنخل وعذاقة، البارحة ذودي تحن وترزم والعد راهي من كرم خلاقة، الذود شعري والموارد صدري وتروى ليستمعوا لها الذواقة، تزهل على وجبالها أغلى فرحة وتشرح على سبر السماء وعناقة، ومن لا شكر عبد العزيز الملهم ما يشكر الخلاق هو رزاقة، من قبل مية عام سرج خيله والوقت جاير والطعام شفاقة، إلين وحدها وصارت دولة عزيز تنوي الخير للسباقة، لعل مزن الغيث يسقي قبره حتى الرحمة والرضا والداقة، والله يا رب يا الله والله ربي يرحمه وعياله، الله ربي يرحمه وعياله وجميع مسلم بل ولا ميثاقه، والله يحفظ خادم البيتين مليك حزم وكل ضد عاقه، كم له يمنى يحتمي بهلنا نسيم غيث للعليل فواقه، والعرب كلا يرتوي من عده ولا تشكي الفرقه وهي بعماقه، ولي عهده للفخر والهيبه او الشجاعه كم له يمنى يحتمي بهلنا نسيم غيث للعليل فواقه، ولي عهده للفخر والهيبه او الشجاعه لاحتوتها رفاقه، شبيه لمعزي بكل اوصافه من حشرجة صوته لدمث اخلاقه، واستاذنك يا سيدي الغالي من روض شعري مهديا لك باقه، ارويتها مزنا ويبرق فكرا يهمل بصوت يطرب العشاقه، لو شمت بثينه عبقها قالت ودع جميل وبشره بفراقه، الفيصلي عشقي وهو معشوقي يكفيه سلمان الفخر ورواقه، وانت ولد سلمان عز المنسب والمزن بشرى هلته براقه، شوف العلا يا سيدي تتبسم وقلوبنا بصدق غلا خفاقه، شوف العلا يا سيدي تتبسم وقلوبنا بصدق غلا خفاقه، جبال في هايات وارضا خصبه تشرح على سبر السماء وعناقه، تلبس لها جلباب ذوقه ذوقك وتشوف من عين الحبيب رماقه، رماق تنتبهج بها زوارك وتفتح موارد خير لأهل الفاقة، وامير طيبة كل من نهجاها يدفع بها قدم الزمن وسباقة، لأنه ولد سلمان واخو محمد واخو السلطان التراث عباقة، عرف بها للزاير وللسايح وهذه قناة الواقع السباقة، سلام عرف سلام بها للزاير وللسايح وهذه قناة الواقع السباقة، الله يحييهم إلى من جونا كل يرحب رحبه من أعماقه، مجالس لأهل الكرم مفتوحة البن ناره دائما شعاقه، مجالس لأهل الكرم مفتوحة والبن ناره دائما شعاقه، وقدور تطبخ بالسمين الغالي وسوالف لأهل الأدب مشتاقه، والحمد لله ربنا والمنة والحمد لله ربنا والمنة، كثرت نخيلا بلع لا بساقه، واليوم زاد البان ويضاهيها من بذرته لزيته الياوراقه، وقبل الختام ابغى اختصر في كلمه، تمر العلا ما هو طعام ذواقه فيها الشفاء، وقبل الختام ابغى اختصر في كلمه، تمر العلا ما هو طعام ذواقه فيها الشفاء، فيها الغذاء والسنه في ديره بمياهها دفاقه، والبان يصبر للظما ويقاوم بجبال جيده وبجبال جيده يرتوي من ساقه، إلين أبو توفيق وفقها الله الكل ديره من ديار الساقه، واليوم بكبر معصره في جيده ونهدي له من البان زهره باقه، وصلاه ربي للنبي محمد عدا طلع بالنخل وعذاقه، عدا طلع بالعلا وعذاقه. يا سلام سلامتك. يا سلام ما شاء الله، صراحه ابدعت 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 صح يعني.